Passons maintenant au rôle du sang dans le transport des nutriments et gaz respiratoires. يعني نشوفوا الدور ديال الدم في النقل ديال مواد القيد والغازات التنفسية. Donc on va commencer par le transport du dioxygène et du dioxyde de carbone par le sang. Alors, les hématocytes sont des cellules sans noyau. Donc, كما شفنا الكريات الحمراء les globules rouges اللي كيتسموا كذلك les hématocytes sont des cellules sans noyau يعني بدون نواة. Chaque hématocyte a la forme d'un disque biconcave يعني كل كرية حمراء هي عبارة عن قرص يعني مقعر من الوجهين أو السطحين. Son diamètre est de 7 microns et son épaisseur est de 2 microns. Donc هنا كيعطينا القياس ديالو. دونك هنا diamètre القطر ديالو 7 ميكرومتر و يعني السمك ديالو 2 ميكرومتر. Le sang contient chez l'adulte 5 millions d'hématocytes environ par millimètre cube. يعني الدم كيحتوي على 5 مليون كما شفنا كرية حمراء عند الشخص اللي هو بالغ يعني في كل مليمتر كوب يعني كل 1 مليمتر كوب من الدم. Les hématocytes possèdent un cytoplasme bourré d'hémoglobine يعني في الداخل ديال هاد الكريات الحمراء قال لك كنلقاو في السيتوبلازم يعني ديالهم كنلقاو عندنا واحد الجزيئات دونك كيتسموا ليموغلوبين. اشنو هما ليموغلوبين؟ سي ان بيغمون يعني هو عباره عن صبغه سيتادير اون ماتيير كولورانت يعني ماده ملونه. سو بيغمون دون او سون سا كولور روج دونك هو اللي كيعطي للدم هذا اللون الاحمر. دونك سي اون بروتيين كي كونتين دو فير قال لك هي عباره عن بروتين يعني يحتوي على الحديد دو فير. دونك هنا عنصر الحديد. دونك علاش الدم دابا كيبان حمر؟ لانه كيتكون عدد كبير من الكريات الحمراء وهاد الكريات الحمراء دونك كتستمد دونك هاد لا كولور ديالها من ليموغلوبين. هاد لو بيغمون يعني هاد لو بيغمون هو اللي كيعطيها دونك داك اللون الاحمر وبالتالي الدم كيبان احمر لان فيه عدد كبير ديال الكريات الحمراء. Alors نشوفوا لو ترونسبور دي ديوكسيجين يعني كيفاش كيتنقل ثنائي الاكسجين. Alors au niveau des alvéoles على مستوى الاسناخ الرئويه. Alors l'hémoglobine donc réagit avec le dioxygène. Donc on sait que au niveau des alvéoles pulmonaires donc le dioxygène passe de l'air alvéolaire vers le sang entrant aux alvéoles. يعني أن O2 كيمر من الهواء السنخي في اتجاه الدم الداخل. alors هاد ال O2 غادي يتفاعل مع الخضاب الدموي مع ليموغلوبين هي هادي اللي عندنا هنايا HB ليموغلوبين بلس O2 دونك غادي يعطينا واحد لو كومبوزي اللي هو HbO2 لوكسيموغلوبين كيتسمى بالخضاب الأكسجيني بالفرنسي دونك اوكسيموغلوبين. الوغ كيف كيبان الدم دابا في هذه الحاله هنا كنحس يكون الدم روج فيف يعني اللون ديالو احمر فاتح. او نيفو دونك دي زورغان على مستوى الاعضاء حنا كنعرفوا بان دونك او نيفو دي زورغان لي سيلول اون بوزوان دو ديوكسيجين يعني محتاجين لثنائي الاكسجين وبالتالي هذا لو كومبوزي هذا المركب اللي هو لوكسيموغلوبين دونك سوغا ديغرادي او بيان ديسوسي يعني كيتفرق على مستوى الاعضاء. دونك كيعطي HbO2 كيعطينا Hb بلس O2 دونك لو ديوكسيجين باس او سيلول يعني كيمشي للخلايا وبالتالي يعني بهذه الطريقه كيتمكن الدم باش ينقل لنا يعني ثنائي الاكسجين على شكل يعني خضاب أكسجيني sous forme d'oxymoglobine HbO2. Alors passons maintenant au transport de dioxyde de carbone يعني النقل ديال ثنائي أكسيد الكربون. Alors le CO2 transporté sous 3 formes يعني كيتنقل في ثلاثة ديال الأشكال. Donc on a du 7 à 10% sous forme soluble يعني من 7 حتى 10% على شكل مذاب كيكون دايب يعني في البلازما ديال الدم soluble dans le plasma sanguin. Alors 60 à 70% sous forme d'ions d'hydrogénocarbonate, c'est-à-dire du CO2 relié avec des ions يعني مرتبط مع يعني أيونات
le potassium, sodium, ou du 20 à 30% par hémoglobine. يعني ما تبقى داك الجزء اللي هو قليل اللي يعني تقريبا 30% كتفاعل مع الخضاب الدموي. الوغ نشوفو شنو كيوقع او نيفو دي زورغان. دونك حنا كنعرفو دابا بانه او نيفو دي زورغان يعني على مستوى الاعضاء كتخلص بالسي او 2. اذا هذاك لو سي او 2 كيتفاعل مع l'hémoglobine اللي كاينه في الدم وكيعطينا ان كومبوزي اللي هو HbCO2 كيتسمى بالخضاب الكربوني. او نيفو دي زالفيول على مستوى الاسناخ. الوغ في الاسناخ كنا شفنا في الدرس بان لو سي او CO2 ou bien le dioxyde de carbone passe du sang vers l'air alvéolaire يعني كيمشي من الدم للهواء السنخي. Alors هذا le composé هذا HbCO2 donc il sera dissocié يعني كيتفكك دونك كيعاود يعطي HP و CO2 بعدو CO2 كيمشي للهواء السنخي وكيبقى لنا هنايا دو ليموغلوبين ريدويت يعني خضاب دموي مختزل اللي كيعاود يتفاعل هنايا مع ديوكسيجين مع O2 باش كيعطينا لوكسيموغلوبين. اذا بهذه الطريقه كيتم النقل ديال O2 ديال CO2. غير بقى للتذكير بان هنايا هاد الطريقه ديال النقل ديال CO ديال O2 مع الخضاب التفاعل ديالو مع الخضاب الدموي راه كتمكن باش تنقل عندنا تقريبا يعني 98% ديال O2. الوغ كو هنايا هاد التفاعل كنلقاو بالنسبه اللي كيمكننا من الناقل ديال الصوديوم يلاه كيمثل يعني 30% يعني واحد النسبه اللي هي قليله. الوغ هنايا كيمثل 98%. الوغ كو 2% يعني 2% اللي كتبقى ديال O2 كتكون سو فورم سوليبل يعني مذاب O2 soluble dans le plasma. Alors ces réactions dont on a parlé sont on dit que ce sont des réactions réversibles يعني تفاعلات عكوسة. Les réactions réversibles de l'hémoglobine Hb donc avec les gaz respiratoires O2 CO2 permettent aux organes de s'alimenter en dioxygène et de se débarrasser du dioxyde de carbone. Ainsi au sang de se débarrasser du dioxyde de carbone et s'enrichir en dioxygène. يعني هذه التفاعلات العكوسة ديال الخضاب الدموي مع الغازات التنفسية كتقالك تتمكن الأعضاء بأنها تزود بديوكسيجين يعني ثاني الأكسجين وتخلص من ثاني أكسيد الكربون وكتمكن كذلك الدم باش يعني تخلص من ثاني أكسيد الكربون على مستوى الأسناخ الرئوية كما شفنا. دونك ils sont riches en dioxygène يعني تزود بثاني الأكسجين يعني على مستوى هذه الأسناخ. Donc, c'est une des réactions réversibles. Voyons maintenant donc, le transport de nutriments par le sang et النقل ديال المواد لقيت طرف الدم. Alors, on a ici la concentration de quelques nutriments dans le sang entrant et sortant d'un organe. Et c'est la concentration de quelques nutriments dans le plasma avant repas et après repas. Alors on نبداو la figure 1. عطاونا التركيز ديال بعض مواد القيد في البلازما concentration تركيز de quelques nutriments يعني مواد القيد dans le plasma. Alors avant repas يعني قبل الأكل et après repas بعد الأكل. شنو هما هاد لي نوتريمون؟ جلوكوز أسيد أميني أحماض أمينية ليبيد سامبل يعني دهنيات بسيطة. Alors pour les glucoses avant repas يعني قبل الأكل la concentration ديالو في البلازما 15 entre 0,8 et 1 gramme par litre. L'acide aminé 0,5 gramme par litre et les lipides simples du 4 à 7 grammes par litre. Après repas, donc le glucose, sa concentration donc, augmente de 1,5 à 1,8 grammes par litre. Les acides aminés donc deviennent 15 grammes par litre, les lipides simples 20 grammes par litre. Alors si on compare la concentration des nutriments après repas et avant repas, on constate donc que après repas la concentration donc, des nutriments augmente.
يعني كتزاد التركيز ديال هاد النيوتريمون ديال مواد القيت بعد الاكل. دونك خصنا نعطي واحد ليكسبليكاسيون نفسرو علاش. دونك لي زاليمون كونسومي سون ترانسفورمي اون نيوتريمون. الاغذيه اللي كنتناولوها كتحول الى مواد قيت اترافير لو تيوب ديجيستيف عبر الانبوب الهضمي. ensuite absorbé dans l'intestin grêle من بعد كيتم الامتصاص ديالها كما شفنا في المعده الدقيق ce qui provoque اللي كيسبب l'augmentation de la concentration du nutriment après repas. دونك هذا هو السبب في الارتفاع ديال التركيز ديال مواد القيت بعد الاكل، لانها هذيك الاغذيه اللي تناولها داك الشخص اذا تحولت لمواد القيت دي نوتريمون، ومن بعد هاد لي نوتريمون دونك ils sont absorbés donc يعني تم الامتصاص ديالهم ودازوا للدم. ملي كيدوزوا للدم دونك كيتزادوا على داك التركيز اللي كان قبل يعني من الاكل، وهذا هو اللي كيخلي ان التركيز ديال هاد المواد كيرتفع بعد الاكل. Alors ici la concentration de quelques nutriments dans le sang entrant et sortant d'un organe، يعني التركيز ديال بعض مواد القيت في الدم الداخل والخارج من العضو. Alors toujours pour les nutriments, donc le glucose, l'acide aminé, les lipides simples. Alors dans le centre, on fait الدم الداخل glucose 1 g par litre, acide aminé 0,45 g par litre, lipides simples du 4 à 6 fois 10 moins 3 donc grammes par litre. Le sang sortant في الدم الخارج de 0,62 à 0,72 grammes par litre, les acides aminés 0,255 grammes par litre, les lipides simples du 4 à 6 fois 10 moins 3 grammes par litre. Alors, il a donc la concentration des nutriments dans le sang entrant et le sang sortant. Donc on constate pour les glucoses et l'acide aminé, donc on a une diminution de concentration dans le sang sortant. Alors cela signifie que donc l'organe consomme donc une quantité de nutriments donc transportés par le sang. بمعنى عندنا انخفاض في التركيز ديال مواد القيت ديال الجلوكوز والاسيد اميني. دونك هنايا بالنسبه للليبيد سامبل كيبقى ثابت. الوغ بوغ الجلوكوز والاسيد اميني تينخفضوا. شنو هو دونك السبب؟ هو ان هاد يعني الاعضاء اذا حنا كنعرفوها بان كتستهلك مواد القيت، دونك استهلكت واحد الكميه من مواد القيت اللي كاينه في لو سونطرون في الدم الداخل، وبالتالي اذا انخفض التركيز ديالها. هذا هو التفسير اللي غادي نعطيو. Les organes consomment une partie du nutriment présente dans le sang entrant، يعني أن الأعضاء كتستهلك جزء من المواد القيت الموجودة في الدم الداخل، ce qui provoque مما يسبب la diminution de la concentration du nutriment، يعني انخفاض تركيز مواد القيت dans le sang sortant، يعني في الدم الخارج de l'organe par rapport au sang entrant dans l'organe، يعني مقارنة بالدم الداخل إلى العضو. إذا الدم كينقل مواد القيت على شكل مذاب، دونك تيحصل عليها انطلاقا من الأمعاء يعني عن طريق ظاهرة الامتصاص المعوي. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.